خلال الثلث الأخير من الحمل تلاحظ الحامل العديد من التغيرات الجسدية التي من بينها صعوبة التنفس وكثرة التبول نتيجة لزيادة حجم الطفل وضغطه على الأعضاء الداخلية للأم، كما أن الحامل قد تعاني من حرقة المعدة وانتفاخ الكاحلين والأصابع والوجه والبواسير والشعور بألم عند لمس الثدي وتسرب سائل يشبه الحليب من الثدي يعرف باللبأ وبروز السرة إلى الخارج ومواجهة مشاكل في النوم وزيادة حركة الطفل والانقباضات التي يمكن أن تكون علامة على اقتراب موعد الولادة. وخلال الشهر التاسع من الحمل يستمر الجنين في النمو والنضج، حيث تتطور الرئتان بشكل كامل تقريبا، وتصبح ردود الأفعال عند الجنين أكثر تناسقا، حيث يصبح قادرا على إغماض العينين وإغلاقهما وتدوير رأسه والاستجابة للأصوات والضوء واللمس. كما ينزل الجنين لأسفل الحوض بحيث يكون رأسه متجها نحو قناة الولادة. وفي الشهر التاسع يبلغ طول الجنين ما يقرب من 45 إلى 50 سنتيمتر، كما يبلغ وزنه 3 كيلو جرام تقريبا. وتختلف أعراض الولادة من امرأة إلى أخرى في الشهر التاسع من الحمل، ولكل واحدة منهن قصة وحكاية تختلف عن الأخرى. وتضم أعراض الولادة في الشهر التاسع ما يلي: أولا، نزول الطفل لمنطقة أسفل الحوض، فمع اقتراب موعد الولادة تشعر الحامل بشيء من الراحة وتحسن القدرة على التنفس نتيجة لانخفاض مستوى الطفل واستقراره في قاع الحوض، مما يقلل الضغط على الحجاب الحاجز. ثانيا، خروج إفرازات مهبلية شفافة أو دموية، فخلال فترة الحمل يبقى عنق الرحم مسدودا من خلال تشكل كتلة سميكة من المخاط تعمل كسدادة تمنع وصول البكتيريا إلى الرحم. وخلال التحضير للولادة في الشهر التاسع يبدأ عنق الرحم بالاسترخاء والتمدد، وتصبح هذه الكتلة المخاطية رقيقة، مما يسبب نزول إفرازات شفافة أو وردية مشوبة بالدم. ومن الجدير بالذكر أن هذه الإفرازات قد تظهر قبل دقائق أو ساعات أو حتى أيام من بداية المخاض. ثالثا، تمزق الأغشية ونزول ماء الرأس. يمكن أن يحدث تمزق في الأغشية ونزول ماء الرأس المعروف بالسائل الأمنيوسي، وذلك عند 10% تقريبا من النساء الحوامل. وقد يحدث نزول ماء الرأس أثناء وجود المرأة في المنزل، وغالبا عندما تكون في السرير. وفي بعض الأحيان قد ينفصل كيس السلي أو يتسرب السائل منه قبل المخاض. كما قد يتسرب البول عند المرأة نتيجة لاستقرار الرحم فوق المثانة بشكل مباشر، مما يجعل التفريق بين السائل الأمنيوسي والبول أمرا صعبا عند بعض النساء. ومن الجدير بالذكر أن السائل الأمنيوسي ليس له رائحة، بينما يتميز البول برائحة مميزة، ومما تنبغي الإشارة إليه ضرورة الاتصال بالطبيب بشكل عاجل عند تأكد المرأة من نزول ماء الرأس وتمزق الأغشية. رابعا، زيادة الرغبة في التبول، فتعزى الزيادة الملحوظة في الحاجة للتبول إلى نزول رأس الجنين إلى أسفل الحوض، وما ينتج عنها من زيادة في الضغط على المثانة. خامسا، تمدد عنق الرحم وتوسعه، فيمكن أن يبدأ تمدد عنق الرحم وتوسعه وذلك قبل الولادة بأيام أو أسابيع، ويتم الكشف عن ذلك من خلال الفحص الجسدي للحامل. خامسا، ترقق عنق الرحم. إضافة إلى تمدد عنق الرحم وتوسعه، فإنه يصبح رقيقا خلال الأسابيع التي تسبق الولادة، مما يساعد على تمدده وتوسعه بسهولة أكبر. سادسا، الشعور بالنشاط والطاقة، فتشعر الحامل بتدفق الطاقة بشكل مفاجئ، وهذا قبل الولادة بعدة أسابيع رغم التعب الذي كانت تشعر به خلال فترة الحمل. وفي معظم الأحيان يكون تدفق الطاقة مصحوبا بشعور من الإلحاح لإنجاز الأمور أو وضع خطط للطفل قبل موعد الولادة. سابعا، الإسهال، فتشعر الحامل بحاجة أكبر لإفراغ محتويات الأمعاء، إضافة إلى المعاناة من الإسهال أو البراز الرخو خلال الأيام التي تسبق المخاض. وهناك بعض الأعراض الأخرى وتضم الآتي: أولا، تغير المشاعر وتبدلها بين المشاعر الحماسية والمزاجية والقلق أو قلة الصبر. ثانيا، مواجهة بعض المشاكل في النوم. وأخيرا، الشعور بآلام مستمرة أسفل الظهر أو البطن وحدوث تشنجات مشابهة لتلك التي تشعر بها المرأة قبل الحيض. ويمكن القول أن الانقباضات القوية والمنتظمة تعد دلالة على قرب موعد الولادة، حيث تبدأ عضلات الرحم بالانقباض والاسترخاء المتتالي، مما يساعد على دفع الطفل إلى الخارج. وعند بدء المخاض الحقيقي تستمر الانقباضات لمدة يتراوح بين 30 إلى 70 ثانية، وتتراوح الفترة الفاصلة بين هذه الانقباضات بين 5 إلى 10 دقائق، وتكون هذه الانقباضات قوية لدرجة لا تتمكن الحامل معها من المشي أو التحدث، كما أنها تصبح أقوى وأكثر تقاربا مع مرور الوقت. ومن الجدير بالذكر أن المخاض يمر بمراحل 3 ويمكن بيانها فيما يلي. أولا، المرحلة الأولى من المخاض والولادة. تتميز هذه المرحلة
المرحلة بشعور الحامل بانقباضات منتظمة مما يؤدي إلى ترقق عنق الرحم أو تمدده للسماح للجنين بالانتقال إلى قناة الولادة. وتعد المرحلة الأولى أطول المراحل الثلاث، ويمكن تقسيمها إلى مرحلتين، وهما مرحلة المخاض المبكر ومرحلة المخاض النشط. وخلال مرحلة المخاض المبكر تشعر الحامل بانقباضات خفيفة وغير منتظمة، ومع بدء فتح عنق الرحم قد تلاحظ الحامل نزول إفرازات شفافة أو وردية اللون أو دموية من المهبل. ومما تنبغي الإشارة إليه أنه لا يمكن التنبؤ بمدة المخاض المبكر، إلا أنها تكون طويلة نسبيا عند النساء اللواتي يحملن لأول مرة، لكنها تصبح أقصر خلال المرات اللاحقة من الحمل. أما فيما يتعلق بمرحلة المخاض النشط فتتميز بتمدد عنق الرحم من 6 سنتيمتر ووصوله إلى 10 سنتيمتر، وتصبح الانقباضات أقوى وأقرب من بعضها البعض، كما أنها تصبح منتظمة، وقد تشعر الحامل بتشنج ساقيها إضافة إلى الغثيان، وقد ينزل ماء الرأس خلال هذه المرحلة. وفي الغالب تستمر مرحلة المخاض النشط من 4 إلى 8 ساعات أو أكثر، إذ يتمدد عنق الرحم بمعدل سنتيمتر واحد في كل ساعة تقريبا. ثانيا، المرحلة الثانية من المخاض، وتتم خلال هذه المرحلة عملية إخراج الطفل وولادته، وقد تستغرق هذه المرحلة فترة تتراوح بين بضع دقائق وحتى بضع ساعات أو أكثر. ثالثا، المرحلة الثالثة من المخاض، ويتم خلال هذه المرحلة تسليم المشيمة في غضون 5 إلى 30 دقيقة بعد ولادة الطفل، إلا أن بعض النساء قد تستغرق لديهن هذه المرحلة ساعة تقريبا.